كثروا عليك فخر الدين بان ليا. واحد كمل معك هادشي اللي قسم الله ومشي بحالي باش والله العظيم شرب شي قهوة كحل وداكشي بغيتو يبقاو ليا في المعدة وكتجبديني ايمان. لا لا ما نجبدك. الله يرضي عليك بنتي. انا قول لي عافاك فخر الدين، بغيت نسولك. ما تسوليني ما والو. الله يرحم لك الوالدين. ها مراد، ها مراد. انت كتول الدفاعي ديال موريتانيا، واش غيلقاو لي الحل ولا ما غيلقاو؟ الله الله الله. petit pont، petit pont ديال حكيمي. واحد السؤال. مو normalement كنت كيف كنا متفقين، ملي كيكون شي ماتش ملعوب ولا صافي حنا en pleine compétition، ما كنهضروش على الاختيارات، كان خص يكون فلان، كان خص يكون. ولكن استثناء والله حتى غادي نسول فخر الدين هاد. شنو هي؟ طالما انا بدلت شي شوية من القناعات ديالي من بعد la Coupe d'Afrique، بان لي شي شوية ديال شي واحد سولني هنا، مشى لي التعليق ولكن ها هو انا غنقلب عليه. قال لك واش بان لك انت من خلال هاد اللعابه كلهم في ال milieu terrain، كنركز على ال milieu terrain، واش بانت لك بلاصة ربيع حريمات؟ لا ما نبغيش انا والله العظيم خليني نكون دائما تنقول انا بغيت نكون professionnel في التدخل. انا شرحت في الاول. حيت الا جيت نجلس معاك انا هنا في البلاطو ونبقى نقول لك بانت البلاصة ديال فلان وبانت البلاصة ديال فلان، انا ما بقيتش هنا. خليني شوف، واخا انا مع العلم des plateaux دابا في اوروبا كي négociو des joueurs، تيقول لك واش ما كانش خاص يكون فلان، فهمتيني؟ واش ما هاد جيرو اللي شتي انت دخل راه ما جاش ودخل، حتى هو كان محطة نقاش. وديما. ديما ما عليناش، هو دخل غريزمان، عدد كبير من اللاعبين. دابا انا بالنسبة لي حريمات مسالة ديال ما عرفت والله ما عرفت كيفاش غادي نشرح لك منير، هذا كنضيعوا حنايا. لا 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 لا. حريمات الا جيت نقول لك حريمات غنقول لك لعابه اخرين كاينين. انا نصف كلمة. شوف حريمات المكانة ديالو فرصة. فرصة. اليوم مع موريتانيا انغولا قلت هذاك النهار كان يقدر يكون استاذ المجموعة. صافي. هذا رايي ديالي. صافي. ماشي فرض. راي. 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 انا بالنسبة لي حريمات اليوم نقدر نشوفوا milieu terrain، نشوفوا مع انغولا وموريتانيا. راه كون كنت غتفرض الراي ديالك كون راه عندك 40 مليون. voilà، الله يعطيك الصحة. ونقول ونخليوه الركراكي يقول حريمات يمكن حتى هو كنت غلط فيه ولا شي حاجة، فهمتي؟ حيت عنده les qualités. عنده les qualités ديال سميتو. وديك الخطوريه ديال l'équipe nationale surtout في هاد la période هادي. كيتضارب، وبعض الفرقة اللي هي فريق الجيش الملكي اللي كان كيعطي 9 10 ديال اللعابه. غيستافد منه المنتخب، غيستافد. حنا نتمناو خير وصافي. المهم الخلاصة، الله يجازيكم بخير الجامعة والناخبين وكل شيء. البطولة ميته مقتوله مشاكلها، ولكن غير قلبوا شوية، اللي فيكم ما يخدم، اللي فيه ما يخدم يقلب شي شوية، راه كاين عطا الله ما قادرين نخرجوا بزاف ديال الحوايج. المدرب اللي كيقول بطوله محليه ضعيفة قولوا ليه انه جا منها، راه ما جابوش المنتخب من الانجليز ولا اسبانيا اللي كيتضاربوا في البطولة، عرف راه مستواك نفس مستواها. ما عرفتش انا بالضبط شكون اللي كتقصد، ولكن انا ندير واخا نفترض la carrière ديال وليد الركراكي ك joueur international، la carrière ديالو، ولكن la carrière المدرب دارها في المغرب، donc هو اعرف واعلم بالوضع هنا كي داير. تلاحظون ان رحيمي كيجر ديما جهة اليمين بلا ما يحس.